الكلام اليوم عن الشيء كما الماسونية يرجع للخرافات ولا الأوهام. باسكو رانا في عالم كما قال له ماكس فيبر ولا غوشيستيزنا بعدو دون ان موند ديزونشونتي أين يسيطر عليه إلا العقل. بصح حنا حنتكلموا على أشياء كما الماسونية ونشوفوا كالي لا بارتي دو فيريتي، كالي لا بارتي تاع الفونتاسم، وكالي لا بارتي تاع المونسونج اللي فيها. السلام عليكم الناس البواطن، نعاودو نولو بفيديو جديدة ومن الأواخر على لا فرونماسونري. كثر علينا الأوهام، كثرت علينا الأفكار، كثرت علينا البنايات الوهمية على هذه الكلمة. جينا نسيو ندبليو شوية ما بين الحقيقة وما بين الرسمي وما بين الحقيقي وما بين الوهم. سلسلة من الأسئلة تطرح افون تو كي نبداو ميثودولوجيكمون ميثوديكمون وشنو هي لا فرونماسونري. لو درنا واسقطنا قراءة دينية هي سي ان جودايزم دو سانتيز في السر. لو تكست فونداتور القرآن، لا بيبل، الكتاب ديالهم الأول ليس كتاب ديني تاع المسيح ولا تاع اليهود ليس كتاب ديني تاع المسيح تاع اليهود ولا تاع المسلمين، هو كتاب ديني كتبه الناس، كتبه الانسان، اسمه لا كابال. لا كابال هذيك سواء لوريانيك ولا الساباتيان سي ان ليفر ميستيك، عنده واحد الاعتقاد الروحي مي كي فا دون لو سونس اوبوزي، ماشي الارتقاء اونفير ديو تقربا لله، لكن تقربا اونفير مولوك ولا اونفير لوسيفر، سيتادير عقيده لوسيفريان. Dès lors, l'existence au plus haut niveau d'initiation de maçonnerie satanique type Illuminati, Skulls and Bones et autres sectes vouant un culte aux dieux antichrétiens, babyloniens ou égyptiens, tels Moloch, n'est pas si délirante. Pas si délirante, puisque pour assumer la cruauté qu'impliquent les décisions prises au plus haut niveau par ces réseaux de domination occulte sur l'humanité souffrante, décisions générant chômage, famines et guerres, il faut avoir renoncé au commandement chrétien d'humilité et de charité et avoir littéralement voué son âme au Dieu. هذه من باب لا ديفينيسيون. لا براكسيس، لا براتيك ديالها، ما عندهمش جامع، ما عندهمش إيغليز، ما عندهمش سيناغوغ، عندهم لو طومبل. عندهم لو طومبل أين الاتجاه تاع الطقوس والممارسات ديالهم تذهب نحو شكون؟ نحو هذا لو ديو ديالهم كي سابيل سوا مولوك سوا لوسيفر. السؤال اللي يطرحوا الجزائريين يقول لك سي اون كونفريري سكريت دونك كيفاش يعرفوه كاع الناس؟ ما راهيش سكريت، هي كانت سكريت في البدايه تاع القرن 18 19 لانها كانت تنتهج افكار كيالي الوبوزي تاع النظام الاقطاعي، سيتادير نظام اقطاعي ملكي اللي كان يتركز ويبني نفسه على وشنو؟ على الكنيسه وعلى الملك. لا بروميير اكسبريسيون تاع القوه الماسونيه في حدث تاريخي هي لا ريفولوسيون فرونسيز، الثوره الفرنسيه، اين عدد من القادات تاع الثوره الفرنسيه حتى وصول نابليون بونابرت جوسكو ساكر تاع نابليون بونابرت طونطون كومبرور ندارت حسب الطقوس الماسونيه. En ce jour de gloire, Napoléon a tenu à s'entourer des hommes et des femmes les plus puissants de son empire. Tous ont un autre point commun, beaucoup plus secret celui-là. Au centre de la toile, Joséphine. Joséphine que couronne Napoléon. Elle est franc-maçonne. Dans le fond du tableau, Murat est l'un des très grands dignitaires de la franc-maçonnerie. Regardez de l'autre côté, vous avez Cambacérès et Lebrun, ils sont tous les deux francs-maçons. Et les frères de Napoléon, ils sont tous maçons. Tout l'entourage de Napoléon est donc franc-maçon. Mais quel est le lien de l'empereur lui-même avec cette société secrète ? Serait-il membre de la confrérie de l'ombre ? فسقطت طبقة قديمة وهي النبلاء كي étaient intrinsèquement possesseurs تيريان وكريتيان لتصعد طبقة جديدة وهي لا بورجوازي اللي كانت تركز عبارة دي كلوب سكري اللي اسمهم على ليبوك سوا لي زيلوميني د بافيار في الألمان ولا لا فرونماسونري في مناطق عديدة من الأوروب، على سبيل المثال فرنسا. سي كوا اوجوردي لا فرونماسونري؟ في يومنا هذا عندنا لا فيرسيون تاع هما اللي حاكمين العالم ونحبسوا هنا، كل ما يصرى من مأساة هما، ولا عندنا لا فيرسيون بلو ديتاي بلو انتيريسون. كاين عدد من الكتاب والناس كتبوا كتابات عليهم، باغ اكزومبل دافيد ديالوب او نون دو ديو، وين حوس يثبت ويبرهن كيفاش هذه القوه الداخليه ايزوتيريك وين قدرت تقتل الباب في 1962. كاين ثاني الجورناليست الفرنسيه صوفي كونيار اللي بينت كيفاش 90% من لو غوفرنمون فرونسي في مطلع القرن 21 وخروجه من القرن 20 ايتي فرونماسون. كاين ايضا كارول كويغلي يونيفرسيتير امريكي اللي اثبت كيفاش لوليغارشي انجلو امريكان هيكلت نفسها عبر دي كلوب سكري وعدد منهم ايتي فروماك. وكاين ثاني
دوتر باغ اكزومبل الناس اللي كانوا في لا فرونماسونري وخرجوا منهم، نذكر منهم البيانيست الفرنسي ستيفان بلي اللي راهو عايش في عزله في تركيا، اللي حوس يبين ابري الدرجات تاعها. واليوم نلحقوا ولدوك نلحقوا الى فكره الدرجات. هناك الناس حقيقه تدخل في اطار تولي فرونماسون بنيه صالحه، صح؟ ممكن شافوا فيها لا بوسيبيليتي يدير ان ريزو يفيد حقيقه. باسكو الفكره الاولى تاع لي فرونماك عندهم نظره باللي هما سي اون بونسي ديليت، هما يقودوا، هما يلفون اميليوري، يسقموا الاوضاع ويقدموا الخير. كما كانت الفكر تاع لي سان سيمونيان كي دخل الاستعمار، الحركه الاستعماريه ايتي فولو بار لا بورجوازي. اذا نديروا فكر سيلوجيستيك ايتي فولو بار لا فرونماسونري. مي بون رانا في عالم ديزونشونتي، ما نقدروش نقولوا هذا الكلام حاني قلته. حاليا اذا طرحنا السؤال على الجزائر، هل لا فرونماسونري اكطوالمون تتهيكل عبر القوه العسكريه، عبر قوه اقتصاديه؟ نو، تلبس احسن ثوب، تتزيف باحسن ثياب وعيطوا لهم لي زوانجي. في الجزائر وعدد من البلدان تاع المغرب كاين سكون ابل لي لاينز كلوب ولي روتاري كلوب، دي زوانجي بيان فيتريس، موراهم على بالنا باللي سو سون دي جون كي ابارتيان ا لا فرونماسونري. الهدف ديالهم نخلي الجميع يسبيكولي على ما هو الهدف تاعهم المباشر والمعلن. انسويت عندنا الناس اللي يدخلوا في لا فرونماسونري كما قلنا في البدايه، على بها نلقاهم بزاف موجودين في السياسه العالميه بور كريي ان ريزو بوليتيك، والداخل يتعيطوا كامل بفرار، عندهم رموز، عندهم دي سين داليجونس كاش يتخامسوا ولا مليون ديلير. وعندك لي ابارتير دو 20 نيفو التقدير والتصوير تاع العمل الروحي، اذا كاين روحيه في هذا الاطار يتبدل. سيتادير ابارتير دو 20 نيفو وين راك تلحق اون طونكو ماتر فرونماسون تكفر لو كريست المسيح وتعتنق شكون؟ تعتنق لوسيفر. Le vrai visage de la maçonnerie n'est révélé qu'aux initiés du très haut niveau. Les francs-maçons du 20e degré ne connaissent rien de tout ça. C'est une farce monumentale. C'est des cours de sociologie, de protection entre eux, jusqu'au 30e degré. Au 30e degré, l'initiation doit se faire en reniant Jésus, en reniant la Bible et en... كاين ان فيلم تري انتريسون اسمه ايز وان شوت، لو ديرني فيلم تاع ستانلي كوبريك، يسي يظهر ابيبري هذا دون الميليو تاع لو سينما، لو ميليو دافير، لو ميليو بوليتيك. بون يعطي لك دي بريب دو بونسي، بصح عليك تزيد تروح تخرب. لا فرونماسونري بيان ايفيدامون توكل كامل هاد لي فونطاسم، هاد الافكار من يجم يديروا منا. او ديبي قلنا بلي لا فرونماسونري ايت ان جودايزم دو سانتيز. وعلاش؟ باسكو elle ريكوبيري الكتاب الثالث تاع اليهوديه وهي لا كابال. كما قلت كابال ساباتيان ولا لوريانيك اون سون فو، مي اون توكا الاعتناق الاول تاعها هو كتاب ذو مصدر يهودي. ثاني نقطه، المشروع تاعهم هو لا ريكونستركسيون دو تمبل دو سالومون، ما هو المشروع اليهودي. ثالث نقطه، يتكلموا على لو غران ارشيتكت كي جويف في الاعتقاد. هذا ليس تهجم على اليهوديه بطريقه كما نقولوا بريمير، لكن الحقيقه تقال واش نديروا لا بوست برودكسيون اون طونك بروف. Alors dans votre livre, page 27, vous citez Monseigneur Léo Meurin, qui dans son ouvrage La franc-maçonnerie synagogue de Satan écrit, alors je vais citer le passage que vous citez de Léon Meurin. La franc-maçonnerie est en réalité une invention juive pour détruire l'église construite sur la base de la Kabbale. Les 11 premiers grades du rite écossais étaient destinés à transformer le profane en homme véritable selon l'idée maçonnique. La seconde série, qui va du 12e au 22e degré, doit consacrer l'homme pontife juif. La première chose qui surprend le nouvel adepte dans une loge est le caractère juif de tout ce qu'il y rencontre. Depuis le premier grade et constamment après, il n'entend parler que du grand œuvre, de reconstruire le temple de Salomon, de l'assassinat de l'architecte Hiram Abif, des 2 colonnes Bouze et Jacquin, d'une multitude de contre-marques et de paroles sacrées hébraïques, ainsi que de l'ère juive pour laquelle on ajoute 4000 ans à la nôtre, afin de ne pas honorer la naissance du divin sauveur. في المعجون في قلب المادة تاع الماسونية، وهي الربط المباشر أم غير المباشر على الجزائر وخاصة بالإسلام. في 23 أرفيل 1943 الجريدة المصرية تاج المصر تنشر مقال تاع سيد قطب، بيرسوناليتي نيميرو 2 تاع الإخوة المسلمين، أين يعلن في مقاله بوركوا جو سوي فرون ماسون، سيتادير المفكر الثاني تاع الإخوة المسلمين، داير فرير ماسون فرير مسلمون، كاين التشابه لكن ما نغرقوش فيه. يقول باللي إلي فراماسون.
كاين ثبوت، كاين عندنا براهين باللي تثبت باللي كاين. بعد كي وصل السيد قطب عوض حسن البنا اصبح الدخول الى الاخوه المسلمين عبر ان ريت، يحطوا لك ان كران وان بيستولي يتشبه لو ريت فرونماسون. لا فرونماسونري عندهم التقيه شغل لا ديسيمولاسيون تاع العقيده الاولى، قادر يكون يهودي، قادر يكون مسلمون، قادر يكون افريكان ازياتيك، بصح سي تري رار وين تلقاه مسيحي، باسكو لا فرونماسونري بنيت لتهديم المسيحيه. وكاين ان تري بون ليفر تاع اسمه فيليب بريفو اسمه لي تروارا ليمون، كيفاش ليغليز بالتاثير العميق تاع هاد لا سيكت هاديه خلاص ما بقاتش إيجليز، أصبحت كفولكلور تعطي الخبز وتشرب بالفان. انسويت عندنا اون اكسبرسيون ثانيه تاع الدخول في محاولة الدخول في الإسلام، سيتادير لانفلتراسيون دو الإسلام، وهي لي دوني دو سالونيك اللي سي اكسبريمي في مرحله لي جون تورك مع مصطفى اتاتورك. لي دوني هما دي جون فوسمون كونفرتي للاسلام، هما سي دي فرونماك. داير الناس كامل تقدر تحوس على لي جون تورك كيفاش كانوا يدخلوا في لا سيكت هذه تاع لي جون تورك عبر اون انفلونس تري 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 ماسونيك. واردوغان لاندي الحاجه اللي دارها حارب هاد لا كوميونيتي كي تي تري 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 بويسونت في الحكم التركي، حتى وكيوصل هو بعد وفاة اتاتورك بسنين. نختم الكلام تاع حاليا الجزائر يقول لك باب الزوار سين ماسونيك، جامعة في أي هذا المكان قسنطينة ولا بجاية رمز ماسوني، مقام الشاهد رمز ماسوني. كمان هي ما رايش إلا في الرموز. نقدروا الناس اللي ساكنين في باريس ولا ساكنين في مدن غربية تقدر تتجول وتتلاقى يوميا بدي سامبول ماسونيك، لو لوفر، لي زانفاليد، بزاف من المناطق في الدول الأوروبية. لكن ماشي هذا العمق تاع الفكر ديالهم. العمق تاعهم هو التمركز والوجود ديالهم في أعماق وقمة الهرم، على بها عندهم رمزية الهرم. هذاك العين تاع الهرم اللي يشوف كلش ماشي عين إلهي، على الجميع أن يبحث معنى العين هذيك. صارت اون افير غير كيما تاع لافير ابشتاين. لا بريس فرونسيز بون لا بريس تاعنا ما حكاو عليها ما والو، لكن افيك دي راميفيكاسيون دخلات وتداعيات عالمية. تفكرنا بلافير مارك دوترو، تفكرنا بلافير واينشتاين، كيفاش أقلية عالمية لحقت إلى درجة تاع تكريي ان ريزو بيدوفيل انترناسيونال بور ديفيرونت شوز، بور لا سيكسواليتي شغل ديبريدي ولا بور لو ساكريفيس هيومان. بزاف الناس يشوفوا هذا الفيديو يقولوا هذا مهبول، كاع واش راني نقول فيريفيابل، روحوا تفيريفيو. كاين ثاني تون سيري شابه ما يحبهاش صاحبي امين بصح نذكرها اسمها ترو ديتيكتيف، اللي تجسد هذه الفكره تاع لو ساكريفيس هيومان تاع دي زيليت ماسونيك ديرايي في راسها، تلمون تلحق باللي انت الحكم، انت التجسيد الالهي، انت التجسيد للقوه، انت التجسيد تاع السيطره على الارض. علاش دير كيما الناس نيفو سيكسواليتي جيب دي غامين دو 12 وكمل تزيد دي ساكريفيس. لا فرونماسونري ما بين الوهم وما بين العقلانيه. العقلانيه تقول لك نو ما كاش منها، ما يحكموا ما والو، والوهم تقول لك هما حاكمين كلش، ريبتيليان كاع الشيء. ما بين الحقيقه والوهم كاين واحد العداله، اون بالونس علينا ان نجدها. لكي نجدها كاين شيء بسيط يعيطوا لها الكتاب، علينا كامل دونك نحطوا بوست برودكسيون كاع الكتب اللي تقدر تفسر وتوصل هذه الرساله باكثر وضوح وباقل شراسه. كي ندير هكذا ماشي انا ماسوني، الناس خافوا ربي، ماشي في الرموز الاشياء هادي، سي جوست لا بروفوكاسيون باسكو حنا في ليكيب اوني طاكا نحبوا نضحكوا. حاجه واحده اخرى في لي كومونتير بسلميه، ان شاء الله وضحنا كلمه الماسونيه وشنو هي والتداعيات تاعها. والان نتلاقاو السمانه الجايه مع كلمه الزواف. على خير.